بقول لها ليه دي السرسجيه بتعمل لي كده؟ ده بالنسبه لها رقص سرسجيه. بصراحة شوي دي ما بتاكلش عيش، ده ما بياكلش عيش. وريني كده السرسج بتاعك. لا ده انت تروحي بقى على مدرسه باليه، الكلام ده ما بياكلش عيش. اي حد يكلمك ناوليه على طول كده على طول. يعني مثلا حد يكلمك على كده يا شروق عشان ما تتخطفيش. مثلا حد قال لك يا مزه، مزه مين يا عم؟ ايوه على طول كده ماشي. انا ممكن اضربك، اعورك، ممكن اعورك. اعورك. قولي بقلبي كده يا شروق. خلي وانت بتتكلمي كده حتى لو انت بتخافي خلي جواكي، خليكي شرسه. صح. صح ولا مش صح؟ ورينا شراستك كده يا شو. انا ممكن اعورك. اي حد يشوف شروق ملوش دعوه بيها. ازاي شروق دول عليهم صدقه من عند ربنا.